دعاء الجوشن الصغير. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي كم من عدو انتضى علي سيف عداوته، وشحذ لي ضبة مديته، وأرهف لي شباح الديه، وداف لي قواتل سمومه، وسدد إلي صوائب سهامه، ولم تنم عني عين حراسته، وأضمر أن يسومني المكروه، ويجرعني زعاف مرارته، فنظرت إلى ضعفي عن احتمال الفوادح، وعجزي عن الانتصار ممن قصدني بمحاربته، ووحدتي في كثير ممن ناوأني، وأرصد لي فيما لم أعمل فكري في الإرصاد لهم بمثله، فأيدتني بقوتك، وشددت أزري بنصرتك، وفللت لي حده، وخذلته بعد جمع عديده وحشده، وأعليت كعبي عليه، ووجهت ما سدد إلي من مكائده إليه، ورددته عليه، ولم يشف غليلا، ولم تبرد حزازات غيظه، وقد عض على أنامله، وأدبر موليا قد أخفقت سراياه. فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب، وذي أنات لا يعجل. صل على محمد وآل محمد، واجعلني لنعمائك من الشاكرين، ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من باغ بغاني بمكائده، ونصب لي أشراك مصائده، ووكل بي تفقد رعايته، وأضبأ إلي إضباء السبع لطريدته، انتظارا لانتهاز فرصته، وهو يظهر بشاشة الملاق، ويبسط وجها غير طليق. فلما رأيت دغل سريرته، وقبح من طوى عليه لشريكه في ملته، وأصبح مجلبا لي في بغيه، أركسته لأم رأسه، وأتيت بنيانه من أساسه، فصرعته في زبيته، ورديته في مهوى حفرته، وجعلت خده طبقا لتراب رجله، وشغلته في بدنه ورزقه،
ورميته بحجره وخنقته بوتره، وذكيته بمشاقصه وكببته لمنخره، ورددت كيده في نحره، وربقته بندامته، وفسأته بحسرته، فاستخذأ وتضاءل بعد نخوته، وانقمع بعد استطالته ذليلا مأسورا في ربق حبالته التي كان يؤمل أن يراني فيها يوم سطوته. وقد كدت يا رب لولا رحمتك أن يحل بي ما حل بساحته، فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب، وذي أنات لا يعجل. صل على محمد وآل محمد، واجعلني لنعمائك من الشاكرين، ولآلائك من الذاكرين.